اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير يا رب. وأهلا وسهلا بمشتركين الجدد، وأقول لهم هلا بيكم ونورتوني ونورتوا قناتي. هنا أنا سلقت الدجاج، سوي تمن أحمر وسوب مال دجاج. خليت الدجاجة سلقتها، شلت الزفرة مالتها، خليت قرنفل وهيل وورق غار وملح وبصل ونومي بصرة وفلفل أسود، خليت على الدجاج، خليته يفور على صفحة. هنا أنا بديت أسوي تمن أحمر، خليت زيت وبصل ومعجون والتمن ومي وملح، وخليته يفور بين ما يشرب مي التمن. هنا فار عندي، خليت له ماجي الدجاج، فار عندي خليت له ماجي وفلفل أسود. هنا التمن شرب مية، طلعت الدجاج راح أقلي. وهنا أنا صفيت السوب من البصل، صفيته من البصل، خليت له شعرية. وهاي نهاية الدجاج، كان طعمه كلش طيب. وبعدين وراها سويت كاستر. الجهال رادوا مني كاستر، قالوا ماما اليوم مشتهين كاستر. خليت مي، خليت 3 ملاعق نشا و3 ملاعق كاستر و3 ملاعق حليب وشكر حسب الرغبة، وفانيلا هم خليت. هنا أنا خليت حليب، والحلا حسب رغبتكم، تريدونه حلو زايد تريدونه حلو وسط. هنا أنا خليت كيس فانيلا، هنا خليت الشكر، راح أبدي أخلط بيه إلى أن يثخن عندي. هنا من حسيته ثخن خليت زبد المراعي، طعمه كلش طيب هذا. خليته عليه إلى أن ثخن. هنا قام يطلع فقاعات، وصبيته بالكاسات. باعوا القوام مالته شلونه. احنا نحب الكاستر هيجي، ما نحبه ثخين، اكو بيه يسوونه ثخين هيجي اطيب شي. هنا بديت اصب الكاسات. راح اخلي له مبروش جوز الهند. وهذا شكله، راح اخلي له مبروش يطلع حلو. وهنا خليت له مبروش. وهذا شكله النهائي، وطعمه كان كلش طيب. ولهنا فيديونا راح ينتهي، وأقول لكم مع ألف سلامة.